السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. الله أكبر. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. الله أكبر. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو
سبحان الله سبحان الله وكفى بالله شهيدا وكفى بالله شهيدا سبحان الله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه الله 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 والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل سبحان الله الله أكبر كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين جابر الله سبحان الله الحمد لله
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الله أكبر سبحان الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا تجميل الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله